واش رايكم اليوم نوجدوا la glace ولا la crème ونشوفوا ثلاثة طرق باش تقدموها في des cornets، ولا تحطوها في une boîte باش توجدوا des coupes de glace، ولا هكذا في un pot. اول حاجة ناخذ la pâte à tartiner روشي المرجان، ندير منها 6 مغارف كبار، نفرغها في un saladier ونحطهم في الفريغو باش تشد روحها. من جهة اخرى ناخذ هاد le pot تاع la chantilly نفرغو كامل parce que راح ندير une quantité كبيرة تاع la glace، وانتم تقدروا تنقصوا ديروا النص تاع les ingrédients. نعاود نعمر le pot بالماء وندير la même quantité تاع la chantilly، نطلعها بال batteur حتى تولي شاده روحها كيما la meringue، ومن بعد نخلطها مع la pâte à tartiner روشي. شوفوا كيفاش شدت روحها. نبدا نزيد لها la chantilly ونخلط بال batteur غير شوية ونحبس ونكمل بالمغرفه باش يقعدوا des morceaux تاع la pâte à tartiner روشي. كي نكمل نفرغ كمية في la boîte بعد ما غسلتها ونشفتها، ومن بعد نخليها تجمد في ال congélateur، ومن الفوق ذوبت بديل chocolat noir ونحطها من الفوق ونغطي بها كامل la glace، ومن بعد نحطها في ال congélateur. وهنا عندي des cornets نغمسهم في بديل chocolat noir، ومن بعد نحطهم هكذا ونتكيهم على كاس ولا حاجة اخرى باش ما يطيحوش. بعد ما جمدوا ناخذ ال papier cuisson نقطع منه طرف كيما هذا، ومن بعد ندورو على le cornet من الفوق ونلصقو بسكوتش ونعمرهم ب la glace اللي حطيتها في la poche. وكي تعمروهم حتى ال papier يشد خير parce que يلصق مع la crème. نحطهم في ال congélateur باش يتجمدوا، ومن بعد زدت لهم من الفوق بديل ال chocolat noir روشي. مع المرجان ديما فرحان.